ايه ربح المنتخب المغربي اليوم، ولكن خاصك تعرف حاجة واحده، قسما بالله انا مصدوم مصدوم. غنجيكم الواقع، غنجيكم نيشان، ما تخلعكمش 5-0، ما تصيدكمش 5-0. لعبوا مزيان، المنتخب لعب مزيان. الحمراء bien sûr لعبت دور كبير في الماتش. النيجر اصلا، باش نكونوا واقعيين، النيجر بلا حمراء وراه ضعيفه، بالحمراء زدتي لها الحمراء صافي راك كفنتيها. بزاف اللعابه لعبوا مزيان، حكيمي دار ماتش مزيان، الصيباري ولا دخل خشبيت فنان هادي، ولكن هذا الشيء ما مقنعنيش. غنشرح لك علاش. انا خصني شوف، عرفنا باللي دابا تصفيات كاس العالم طحتي مع النيجر، خاصك تلعب مع النيجر ماشي اختياري، ولكن في القريب العاجل خاصني امتحان حقيقي مع السنغال، مع نيجيريا، عطا الله المنتخبات اللي واقفين اصاحبي. خصني منتخب اللي تلعب معاه نشوفوا عيبنا صاحبي. راه مع هاد المنتخبات راه ما كتشوفش عيبك، راه ما كتعرفش راسك، راه ما تحكمش على هاد الماتش، ما تقولش 5-0 صافي غنشدو اي فرقه غنطحنوها. مازال كاين الخدمه، الخدمة كاينه. انا حد الان مازال ما اقتنعتش. برافو، التنظيم كان خيالي في ال terrain، الهربة terrain كدا، اجواء خياليه، الرباح مزيان، 5-0 مزيان، سلخنا النيجر، ولكن النيجر ماشي معيار. نعاودها، ماشي معيار. جيب لي نيجيريا، جيب لي مصر، جيب لي دير لي ماتش ودي مع مصر وشوف المنتخب فين واصل، تما غيبان ال niveau الحقيقي. اما دابا ما تزربوش، ما تزربوش، باقي ما كاين والو، هادشي اللي كاين. السلام.